يا يقول أنا إزاي أرضي، راح أسكت أولع. شو كنتي؟ بشوف اليوم ما جيتي تقعدي عند رجلي وتسأليني شو حابة أتغدى اليوم. ها؟ وإيش هذا؟ ها؟ فاصوليا بيضة؟ ايه بطلت تاكل غير منسف. وشو ماله المنسف كنتي؟ يخرب بيت سمعك ما أقواه. ايه بقول مرت عمي الفاصوليا مفيدة مثل المنسف بالضبط. لتي علي جاية كنتي، أنا الفاصوليا بتعمل لي ريح. شو بقول؟ مقلوبة زهرة أحسن عشان مصاري. بس مرت عمي الزهرة كمان بتعمل ريح. شو قلتي كنتي؟ ماني سامعة منيح. أنا نازلة مرت عمي أشتري أغراض، تتطلب وبتتشرط. إيه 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 معقول؟ أبو ركان؟ صدق وجه حبك عالطاحون يا أبو ركان، طول عمرك شايفة حالك علينا. قال شو؟ جوزها شايفها ومش مصدق. صدق هذا خبر ما بنسكت عليه أبدا، بلا زهرة بلا بطيخ الشام. خليني أروح أبشرها لبركان. مرت عمي الله يسعدك، لولاكي يا مرت عمي كان ما صار اللي صار. شو صار يا مرة؟ وين الأغراض؟ ألو، كيفك أم ركان؟ بس ما أكون أزعجتك. اسمعي أم ركان، أنت مثل أختي، وأنا صدقيني لولا غلاوتك عندي وأنت بتعرفي بدون ما أقول. قبل يمكن 5 دقايق هون بالحارة، مش عارفة كيف بدي أقول لك، مش عارفة كيف بدي أحكي يا أختي. شفت أبو ركان ماشي مع وحدة، شو وحدة يا حبيبي، شو جمال، شو شعر، شو خشب، إشي ما بنشوفه غير بالتلفزيون. أم ركان أنت معي؟ بدك أوصفها أكثر؟ بقول لك شو حلاوة. شوفي الواحد يقول اللي إله واللي عليه، خوف الله الكسم زي كسمك، لكن الشكل بلا زغرة غير شكل. شو؟ هيني هيني جاي، هيني جاي. هي مرت عمي قبلي طبخة الفاصوليا، بس حطي عليها مية البندورة. ما بتأخر ما بتأخر. شو؟ بقول لك بتعمل لي ريح، شو كنك طرمة ما بتسمعي؟ طيب يا كنتي أنا بفرجيك. طب انتي يا مركان كيف؟ شو صار لك؟ كنك لقيتي المصباح السحري؟ لا انت يا ام رعد رح تضلك على نياتك حبيبتي. القصة وما فيها اني قررت ارجع شباب واصير احلى من اول، كمان عملت 4 عمليات تجميل. عمليات تجميل؟ كيف بنعملوا هدول يا اختي؟ الدكتور بيعملهم. وبعدين معك قلت له للدكتور اسمع انا بدي عيون أصالة وخدود اليسا وشفايف هايفا وبدي تشدلي وشي مثل الصباح. هيك دخلت على العملية وهيك طلعت يا ام رائد. معقول يا ربي؟ انا بحلم ولا بعلم؟ يا الله يا ام رعد، امتى رح تضلي old fashion؟ لازم تعرفي اكثر عن هالشغلات الجديدة. وعيني يا مركان، ايدي بزنارك، وعيني يا مركان. اسمعي يا ابو رعد، انا بدي اعملها، يعني بدي اعملها. لهسه انا مش فاهم كلمة واحدة من اللي حكيتيه. عملية تجميل، يا الله شو انت old fashion، صار لي ساعة بشرح لك. يعني اذا ام ركان عملت اشي لازم نعمل زيه؟ لازم. يعني اذا هاي الشنعة ام عيون معصمصار ومنخار قصقص وشعر منكوش هيك صارت بعد العملية، كيف انا فلقة القمر شو رح اصير؟ اي سيدني كروفورد رح تغار من جمالي. اسمها سيدني كروفورد يا جاهلة. وعارف اسمها كمان. اسمعي يا مرة، احنا يا دوب مغطين مصاريف البيت، ما انت عارفة البير وغطاه. خد سلفة، شو فيها يعني؟ سلفة؟ يا ابو رعد، يا ابو رعد، تعال يا حبيبي. جاي جاي. بلاش يما يعلى ضغطك. شو يا ام رعد، غيرتي رايك في الموضوع ولا بعدك؟ بدي اعملها يعني بدي اعملها. طيب جهزي حالك يا ام رعد. ايوه، هاي على خدك اليمين، هاي خدك الشمال، بس على فمك. اعذريني يا ام رعد، بس هاي هي الطريقة الوحيدة للعملية حسب ميزانيتنا المتواضعة. يا ابو رعد تورطت، انتفخت يا اخوي. بس ضل علي خداد اليسا. الله يخزيك يا فاصوليا. يا ويلي عليك يا.